بس يطلع على التلفزيون بتشوفي له حفلة مثلا، شو بتقولي؟ هيك تبقى مبسوطة، شو بتعملي؟ بزعل. ليه؟ بحسه عم يتعب. ايه بس ليكي قد ايه في ملايين العالم بتحبه، شفتي قد ايه بحبه، شوفي اليوم بالضيعه نحن وماشيين يعني شيء الله عطينا نعم ما بنستاهلها، كتر برضاك، لانه اذا ما في رضا، رضا الام والبي، الولد ما بيتوفق بحياته. جورج بالدنيا ما في منه بالدنيا. انت في منك بالدنيا؟ لا انت في منك بالدنيا، هو بيحلف فيكي، بيحلف فيكي وين ما كان، يعني خلص بس يحلف بامه يعني خلص. كثير بحب جورج لانه ولد ما بتخيلي فيه، ما بعتقد فيه ولد. حنون. التربية بتأثر كمان، والعائلة والبيت. كلنا الحمد لله عائلة مترابطة، نشكر الله. شو اللي بضايقك فيه؟ شو بتتضايقي منه بشو؟ بتعرفي من شو؟ لا قليلة. ما بدي بتعرفي. بس ما ينتبه على حاله، هاي بتضايقك منه. كتر خير الله، بشكره كل لحظة وثانية. ما بدي شيء، بدي بس يضلوا بصحتهم. منيح. بدي شيء؟ إذا رجعت الأيام فيكي لورا، كنت بتحبي تشوفيه مثل ما بتشوفيه هلا؟ ما بتقولي مثلا يا ريت ابني مثلا ما غنى وما فات وما عمل فنان، ما بتقولي هيك؟ نقول نشكر الله، الله عطانا نعم كبيرة، ما هيك؟ ايه اكيد، شو لكن؟ نشكر الله، نشكرك يا يسوع. ماما يا ماما دخلك يا ماما، عينين الحلوة رميولي بقلب الدوامة يا ماما، عينين الحلوة رميولي بقلب الدوامة، بقلب الدوامة. ما بتعرف تقفليها هيك وأنا مرتاح وأنا مبسوط. عندها هيدا جورج بين أمه وبيو، هيدا جورج بين أمه وبيو بعده ولد صغير. هذا جورج بين أمه وبيو وين ما كان، هذا جورج. هدول أغلى شيء بالدنيا عندي، الله يطول عمرهم يا رب. إن شاء الله يا رب. يعطيهم الصحة. الله يخلي لك إياهم وتضل كمان فوق عائلتك. وتضل دايما كل ما تطل الناس رح تنطرك. طول عمرك. نحن كسبنا جمهور زيادة، كل ما نطل معك بنعرف إنه صار في جمهور زيادة بحبنا من وراك. يلا ميرسي لك على الحلقة الحلوة. أنت راضي؟ قلت كل شيء بدك تقوله؟ ما بعرف، بس نشوفها مثل الناس، شوف يا راضي يا ما راضي. راضي؟ راضي بكل أحوالها. في شيء بدك تقوله ما قلته؟ لا بدي أشكر الكل، بدي أشكر ال staff هون، شباب طيبين. شو اسمك؟ جورج. جورج؟ عم كمان؟ شو اسمك أنت اللي قاعد بالزاوية مسكين؟ بشير. بشير والنعم، وأنت حبيبي؟ شادي. شادي والنعم، خيي؟ طوني. طوني. ما في شي حمودي هون؟ شكركم قلب، شكر كميل المخرج الطيب الحلو اللي أنا عن جد ما بحب لا أحكي على التلفزيون ولا أطلع على التلفزيون، بس لأني وعدتكم أنتم وأنت أولا يا جوانا غالي. حبيبي. وعدتكم أطلع أحكي، طلعت أحكي. شكركم جميعا وشكر كل اللي ساعدونا، وأنت اللي عم تاخذ برد على الأرض، شو اسمك؟ ميشيل؟ ميشيل. ما حيطلع له واحد مثل ما قلت. جيب جيب شربل. يلا تنعاد عليكم يا رب. طول عمرك، خلينا اياك، وانا ان شاء الله دائما نتلاقى فيك وبتضل مضوي. ميرسي لك جمانة. شكرا حبيبي. ميرسي يا كميل افندي. القريب منك بعيد والبعيد عنك قريب، القريب منك بعيد والبعيد عنك قريب. كل دو قلبي اللي حبك لسه بيسميك حبيبي، كل دو قلبي اللي حبك لسه بيسميك حبيبي، لسه بيسميك حبيبي. حبيب عينيا وروح ايامي، حبيب ايامي وكل زمان، حبيب عينيا وروح احلامي، حبيب غرامي وكل زمان. او ناري تسهر إيه يا رايح لي خليك العيون سهران على داري، أمانة وصف له دمع عيون كل ليلي ونهاري. يا رايح ونهاري، أمانة وصف له دمع عيون كل ليلي ونهاري. آخ منك، آه منك، كل دو قلبي اللي حبك لسه بيسميك حبيبي، كل دو قلبي اللي حبك لسه بيسميك حبيبي، لسه بيسميك حبيبي. إيه إيه. فاكر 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 ولا ناسي، ياما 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 كنت بقاسي. فاكر فاكر ولا ناسي، ياما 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 كنت بقاسي. حتى مع الأيام الحلوة، الأيام الحلوة الحلوة حلوة بقاسي فيها. كنت لسه بالحب، لسه بالحب بتعلم كتير، ما كنتش أعرف إن القريب منك بعيد. يا رايح اللي في عين العيون سهران على داري، أمانة وصف له دمع عيون كل ليلي ونهاري. يا رايح اللي في عين العيون سهران على داري، أمانة وصف له دمع عيون كل ليلي ونهاري. يا رايح اللي في عين العيون إيه داري، أمانة وصف له دمع عيون الليل ونهاري. آه منك، آه منك، كل جو قلبي اللي حبك لسه بيسمي حبيبي، لسه بيسميك حبيبي. شو بقى؟ شكرا، تصبحوا على خير.